المشتل بجنن عنا هون في غزة. شوفوا ما أحلاه، شوفوا ما شاء الله، جاي بحجار نوعية غير شكل. شوفوا شوفوا ما شاء الله. نوعية ثانية ما شاء الله، شوفوا ما ألذها، كثير حلو ما شاء الله. هي هون نبتة القطيفة، وهي هون نبتة الكوشوكة، وأنواع الورق. ندخل لجوا للمشتل. شهر 12 هالقد. شوفوا هاي الألوفيرا وشجر اليوكا، هاي أوير كتير مرتبين. هون قسم الأواوير، اللهم زد وبارك. هون أواوير، وهون أنواع التربة الصناعية جوا قسم. شو هذا؟ أواوير إشاني تعدد الألوان والأحجام والأشكال. هاي هون ما شاء الله. هون مرجوحة. النباتات هاي هون كتير روعة فكرته. هذا البرافان من خشب القصب. قسم النوافير. يلا قولوا لي ايش احلى نافورة بتعجبكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا ال share وال like وال subscribe.